تعال اقول لك انسب طريقه ممكن يلعبها روي فيتوريا في غياب امام عاشور. بعد ما عرفنا ان امام عاشور هيغيب عن مباراه الكونغو الديمقراطيه، ساعتها نقدر نسال سؤال: هو روي فيتوريا ممكن يلعب ازاي من غير امام عاشور؟ روي فيتوريا ممكن يلعب بثلاث طرق. الطريقه الاولى ان هو يلعب 4-4-1-1، واللي يكون من الطرفين فيها احمد سيد زيزو ومحمود تريزيجيه. ثنائي خط الوسط هم حمدي فتحي ومروان عطيه. وفي حاله لو احنا تقدمنا بهدف، ينزل في الشوط الثاني مهند لاشين، لاعب وسط ثالث يقدر يكمل بيه الماتش. نيجي بقى للحل الثاني، ان هو يلعب بثلاثه سرد باكات زي ياسر ابراهيم مثلا، ويخلي الباك اليمين والباك الشمال يكون جزء من نص الملعب يدعم بيه هجوم ودفاع. اما بقى بالنسبه للحل الثالث، احمد سيد زيزو في نص الملعب وينزل مصطفى فتحي وينج يمين. وروي فيتوريا هيعمل انهي حل من الثلاثه دول؟ هينزل النني. قولوا لنا رايكم في الكومنتات، هو روي فيتوريا ممكن يعمل ايه علشان يحل ازمه عدم وجود امام عاشور في ماتش الكونغو الديمقراطيه؟